يعني صابرين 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 عشان مصر يعني ما يتقالش عليها انها شايفين اللي حوالينا شايفين حضراتكم اللي حوالينا عايزيننا نبقى كده؟ ما هو من الاول كان ممكن نبقى كده ومفيش حد قال اضرب واحنا قلنا لا مفيش كلام زي ده وانا بخيل لربنا عشان اقول حاجه تانية انا راجل صادق وحفضل صادق ومقاتل 40 سنة بقاتل اكتر من 40 بقاتل وحقاتل حقاتل اولا عشان مين عشان ربنا